أتدرون ماذا حصل لأهل بدر؟ اطلع الله عليهم وقال لهم اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. كل معصية تقع منهم فهي مغفورة، لأن الثمن مقدم في هذه الغزوة، صارت سببا لكل خير. حتى إن حاطب بن أبي بلتعة رضي الله عنه لما حصل منه ما حصل في كتابه لأهل مكة عندما أراد النبي عليه الصلاة والسلام أن يغزوهم غزوة الفتح، كتبه رضي الله عنه إلى أهل مكة يخبرهم، ولكن الله أطلع نبيه على ذلك، أطلع الله النبي على ذلك. أرسل الكتاب حاطب رضي الله عنه، أرسله مع امرأة، فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك عن طريق الوحي، فأرسل علي بن أبي طالب رضي الله عنه وواحدا معه حتى لحقوها في روضة تسمى روضة تخاخ، فأمسكوها وقالوا لها أين الكتاب؟ قالت ما معي كتاب. قالوا أين الكتاب؟ معك كتاب؟ والله ما كذبنا ولا كذبنا. أين الكتاب؟ لتخرجنه أو لننزعن ثيابك. فلما رأت الجد أخرجته، فإذا هو من حاطب بن أبي بلتعة إلى قريش، فأخذوا، والحمد لله أنه لم يصل إلى قريش، فصار في هذا نعمة من الله على المسلمين وعلى حاطب، لأن الذي أراد ما حصل من نعمة الله. فلما ردوا الكتاب إلى النبي عليه الصلاة والسلام قال له يا حاطب كيف فعلت هذا؟ فاعتذر، فقال عمر يا رسول الله ألا أضرب عنقه فإنه قد نافق؟ قال له النبي عليه الصلاة والسلام أما علمت أن الله اطلع على أهل بدر أو إلى أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. وكان حاطب من أهل بدر رضي الله عنه.